السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ النهاردة ان شاء الله هنعمل مع بعض ال- الدبابيس، هنحشيها رز وهوريكم ازاي بنخليها بالشكل ده. انا بجيب الدبوس ببتدي افضي كده من حوالين العظمة كده بالشكل ده. طبعا السكينة تبقى حامية، خلي بالكم على ايديكم. نفضل بقى ايه نفضي كده اللحمة من حوالين العظمة اهو بكل سهولة. طبعا لو حابين يبقى ورك كامل عادي برضو هتعملوا نفس او تقولوا لبتاع الفراخ يخليها. بصوا، هي خلاص شايفين العظمة باينة ازاي. حاولوا كده بقى تسلكوها واحدة واحدة لحد ما اللحم كله يبقى بعيد عن العظمة، وتلاقوا العظمة فاضية ما فيهاش اهي. شايفين؟ باجي بقى هنا واروح بظهر السكينة كده اروح مخبطة خبطتين، العظمة بتتكسر وبتطلع بكل سهولة من اللحم اهي. بصوا اهي اهي. هغسلها بقى كويس قوي زي ما انتوا شايفين كده بقت فاضية. هغسلها بقى كويس وانا اسيبها تتصفى شوية، وبعدين اجيبها بقى احط بقى ايه، اتبلها ملح وفلفل. اتبلها كويس قوي بقى من جوه ومن بره اهو. توم باودر وبصل باودر، وهتبلها كده اخلي اللحم كله ياخد من يتحدق يعني اهو. يتبل كده كويس، بعدين اسيبهم على جنب بقى. هجيب بقى هنا ايه، بصلايه خرطتها، احط عليها بقى معلقه سمنه. ودي بقى الخلطه بتاعت الايه اللي هحشي بيها. ممكن تحشوا بيها فراخ، ممكن تحشوا بيها حمام. هنشوح البصل بقى لما البصل كده يدبل، مش لازم ياخد لون يعني او يصفر او كده، لا انا عايزاه يدبل. حطيت لكل ورك معلقه رز كبيره غسلاها طبعا، حطيتها كده على النار، شوحتها شويه مع البصل، وحطيت الملح والفلفل. وهبتدي بقى ايه ازود لها شويه ميه يعني نص كوبايه كده. شربتها، اول ما شربتها سبتها بقى تبرد، وبعد كده ابتديت بقى ايه، احشي الدبوس. بحشي بقى من جوه في وسط اللحم كويس قوي، وابتدي بقى اقفل بالايه، بالخله. اقفل بقى بالخله كويس اهو. وابتدي بقى ايه، اقفله كله عشان الرز ما يخرجش، ولو الرز خرج برضو هيتاكل يعني في الشوربه. حطيته بقى، عملت له صدمه وحطيته في الصينيه. بصوا بقى عامل ازاي، استوى وبقى جميل. جبت بقى معلقتين صلصه، وحطيت توم باودر على وبصل باودر، وكمان شويه فلفل اسمر، شويه بهارات وحبه زيت كده، وقلبتهم وهدهنهم بقى، وهدخلهم على الشوايه، وهيخرج بالجمال ده وبألف هنا وشفا.